بيعود الصباح، السماء والبحر واحنا قصة يحكيها الزمن، بس ليه محبوسة روحنا رغم ان الكون براح وعود. نبدأ الترنيمات مع ضيفنا من القاهرة الشاعر القدير الكبير الأستاذ محمود بيومي. السلام عليكم. أشكركم جميعا أولا على الترحاب بينا وعلى اليوم الجميل اللي واخدينه كلنا في حب الأستاذ صلاح عبد الله أخي وصديقي العزيز، صديقي من سنين، وسعيد جدا أنا أكون معاه النهارده في اليوم الجميل دوت. وبنشكر الأستاذ أحمد إسماعيل والأستاذة فاطمة على الترحاب وعلى الاحتفالية الجميلة وعلى العزومة الحلوة اللي عملوها لنا النهارده. رجعونا الإسماعيلية بعد غياب سنين. اخر مره كنت من سنين اكثر من 20 سنه، اخر زياره ليا رجعونا تاني، شفنا جمال البلد وجمال الناس، وبجد سعداء جدا ان احنا نكون معاكم النهارده. وبسرعه كده علشان الوقت وعلشان كل واحد ياخد وقته، بس كان لازم من المقدمه اللي احنا نقولها دي. ففي حاجه كده انا كاتبها في حب اخويا وصاحبي وصديقي اللي جاي معايا في العربيه طول الوقت، يعني قاعدين جنب بعض. كانت احلى فرصه ما فيش حد في العالم بيغتنمها. انا سعيد ان انا 3 ساعات قاعد جنبه ولسه في 3 واحنا راجعين. ربنا يرجعنا القاهره بالسلامه ان شاء الله. فانا القصيده دي انا كنت كاتبها له من 7 سنين في يوم عيد ميلاده، بس طبعا نظرا للترتيب وضيق الوقت كان نفسي اكتب حاجه جديده، بس دي اصلا قصيده بسيطه وخفيفه بس طالعه من قلبي وانا بحبها جدا، وهقولها له تاني المره دي ولكن بصوتي. قلت له في يوم عيد ميلاده الاستاذ صلاح مولود في يناير، يوم 25 يناير استاذ صلاح. ايوه. فكتبت له قلت له قلب رفرف جوه صدري لما شفت هلال يناير، شفت حلو جاي يجري بالمحبه وبالبشاير، اصله شهر ماهوش يجري بس غالي وله هلال. طب وايه السر يعني يبقى فايت في الجمال؟ اصله جاي في عيد ميلاد عمنا صلاح العزيز، والنهارده الشهر عاد عيد ميلاد رايق لذيذ، من عيونه الحب باين، قلب طيب روح جميله، احترام للكل صاين عالي والاخلاق اصيله. من جمال قلبه وطيبته قلت ده مش اي حد، وفي كلامه ذوق وحكمه حتى لما يكتب حتى رد. كل اعماله عظيمه، فكر هادف كله خير، في المسلسل والقصيده الف معنى والف نور. قول لي بقى يا عم صلاح، انت مخرج ولا شاعر ولا بتمثل كمان؟ موهبات والفن ظاهر وفي قلوبنا لك مكان، يلي فكرك راقي جدا كله فن وعبقريه، شعر مسرح ولا سينما او لقاء او تمثيليه. كل عام وانت اللي اجمل، عيد ميلاد والحب جنبك، دنيا حلوه وعمر اطول والسعاده تملى قلبك. امين يا رب.